السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي يوميات مع طبخ وحلويات. اليوم جبت لكم حلوة جافة لقهوة العصر. نروحوا للمقادير وطريقة التحضير. هزينا 250 غرام مارغرين، رشة ملح، زوج مغارف سكر. هاد الحلوة ما تجيش حلوة. مغرفة كبيرة شيكولاتة الطلاء، مغرفة كاكاو، صفار وبيضة، زوج مغارف كاوكاو محمص ومرحي، زوج مغارف مايزينا. نضربوهم الكل مع بعضهم حتى يوليو كريمة. شوف كيفاه ولاو، ونلموهم بالفرينة. هاد الحلوة قلت لك ما تجيش حلوة مليحة، نمدوها لولادنا، ما نكثروش الحلاوة بزاف. نلموها هكذا بالفرينة ونديرو لها كيس خميرة الحلويات. نديرو كيس كامل ونغربلوه. هاد الحلوة نطيبوها في السيليكون، أي نوع عندك، المهم يكون عنده الداخلة في النص باش كي تقدري تعمريه. شوفي كيفاه درت، أي نوع عندك يكون داخل في النص. كنعمرو السيليكون هذا. الفرن نكونو شعلناه على 180 درجة، يكون سخون. كي نلوحوهم نقصولو غير شوي ونخليوهم يطيبو. شوفي كيف حطيناهم. هاو هنا بعد ما طابو، شوفي كيف جاو. وكنعمروهم بطوفية في النص ونقدموهم. شوفي دوك نهز لك حبة ونقصها، شوفي كيفاه يتفرتت وحده الطري. شوفي شهية طيبة. شكرا. واللي ما اشتركتش في قناتي تشترك ليصلها كل جديد، ونتمنى تجربوا الوصفة وتشاركوني رأيكم في التعليقات، وشكرا.